الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه القادة السادة البررة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أساتذتي الأعزة وإخواني المتحابين في الله، إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة من الله بها علي حيث كنت بين أيديكم لألقي أمامكم كلمات عديدة حول موضوع قضية فلسطين. اعلموا أن قضية فلسطين قضية هامة في العصر الراهن. لقد رأت هذه الأمة في تاريخها الطويل من النصر والهزيمة والأيام البياض والأيام السواد، ولكن الذي تواجه أمة محمد الآن أشد من كل ما واجهت في سالف الأيام. والحقيقة يا أحبتي أن اللسان لا يقف عاجزا حينما نتحدث عنها، ونجد أنفسنا أمام مأساة تعجز الكلمات عن وصفها، اختلطت فيها عبارات بالعبارات. إن المؤامرة أصبحت حقيقة واضحة ظاهرة للعيان تتسارع خطواتها يوما بعد يوم. إن أعداءها يكيدون لها الآن كيدا مدروسا، ويعدون لحربها خططا تعمل لها عقول كبيرة وتنفق عليها أموال كثيرة وتسندها جماعات قوية أخرى. لقد أضرمت إسرائيل النار في أرض فلسطين وأحدثت فيها ضجة وفتنة عريضة بكافة إمكاناتها، قواتها، دباباتها وصواريخها وقاذفاتها. إي وربي، لقد ابتدأت سلسلة رقص إبليس اللعين في أرض فلسطين، وقامت سلطة الضراوة الوحشية والبربرية في أرضها. يا سلام، تزعزعت أرض فلسطين تزعزعها وتبلبلت تبلبلها، فكم دمرت وكم تبرت وكم خربت وكم. نعم، أنها قد فاقت هيلوك في باب التدمير والإبادة والإطاحة. يا ترى ترتج أجواؤها بانفجارات قوية موحشة، وتحوم غيوم الدخانات حول سمائها. ها هي أبنيتها الفاخرة تحول إلى خرابات وأطلال وأنقاض. ها هي دماء تراق وأشلاء ضحايا منتشرة في كل مكان، والآلاف من أعلام الأمة وعلمائها الذين أضاءوا في سمائها بدورا ولمعوا فيها نجوما، والمؤمنات العفيفات وهي هامدة تحت أنقاضها وأطلالها لا تجد من ينتشلها من أيدي الغلابة الغاشمة. ها هي حرمات تنتهك وعفاف يمزق وبيوت تخرب ومقدسات تهدم وشرف يعتدي عليه، وكذا من الأخبار والأنباء والمشاهد ما يقرع الأسماع ويشق الأكباد ويزعج القلوب ويذهل العقول ويضيق الأرض بما رحبت بأيدي العلاة الطغاة البساط، وكأنها تقول: يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك بالعبادة تلعب. من كان يغضب خده بدموعه فنحورنا بدمائنا تتخضب. يا معشر الإسلام، أفلا تنظرون ما هو بال الإسلام وأهله في أرجاء العالم وفي فلسطين وغزة؟ فليس لنا من سبيل إلا القتال مع هؤلاء الكفار والمشركين الذين يكذبون رسل الله والدين ويتعدون حدوده ويفسدون في الأرض الفساد. اعلموا أن فلا تخافي يا فلسطين، لا تخافي ولا تحزني، واثبتي واصمدي واصبري وصابري. نعم، نعرف أنك تحت القصف، وأنك تحت النار، وأنك تحت الكدمات والصدمات، وأنك تحت المعارك والضربات، وأن أشلاء ضحاياك متناثرة فوق السطوح وتحت الأنقاض، وأن مأكلك ومشربك وملبسك أصبح اليوم مصبوغا بدم الرماد والدماء. ولكن لا تحزني، ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب. واعلمي أن قتلاك في النعيم وأن قتلاها في الجحيم.
يا معشر الإسلام، القدس قدسنا والأقصى أقصانا، وهذا الكرب كربنا. معكم إخوتكم المؤمنين في مكان بدعمه المادي والمعنوي، وهم ذو قوة بأس شديد، ذو حمية إيمانية وغيرة إسلامية، وهم بالمرصاد لنصركم وإغاثتكم، يتربصون كل فرصة ليأتوا أعداءكم وأعداءهم بجنود لا قبل لها. أخبروني، من لفلسطين ومن لغزة العزيزة ومن للأقصى والمقدسات ومن لتربة الأنبياء والرسل؟ ألستم مسؤولين عن هذه المهمات؟ وقد وفقكم الله تعالى هذا الشباب الموفور وهذه القوة المتدفقة وهذه الدماء السخية وهذه الفطرة الأمينة الحارسة السليمة. ألستم مسؤولين عن هذه المهمات وأنتم أبناء من؟ أنتم أولاد من؟ نعم، أنتم أبناء المغامرين الأبطال المباسلين، خالد بن وليد، طارق بن زياد، محمد بن قاسم، صلاح الدين الأيوبي. ألستم مسؤولين عن هذه المهمات وقد خولكم الله تعالى هذه النعماء الشاملة وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة؟ فكونوا يا معشر الشباب للإسلام كالظليم الذاب عن فراخه، ينفي عنها المدر ويباعد عن الحجر ويكنها من المطر ويحميها من الضباب ويحرسها من الذئاب. فالكون في انتظاركم وقيادة العالم تتطلع إليكم. وفي الأخير أسأل الله تعالى أن يوحد صفوفنا وأن يجمع كلمتنا وأن يعجل لنا بالفرج والنصر المبين، وما علينا إلا البلاغ المبين.